سلام زينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. توحشتكم بزاف بزاف، راني بزاف ما بنتش في اليوتيوب. Alors اليوم حنديروا حلوة تاع حلوة الطابع تاع زمان. الوصفة تاعنا تاع اليوم واش فيها؟ فيها كيله تاع البيض، عندنا كيله تاع سكر، وكيله تاع الزيت، عندنا paquet ونص تاع خميره، وعندنا zeste تاع citron، وعندنا اللي يحب يدير la vanille تاني bien sûr. ونطموا العجينة تاعنا كالعادة بالفرينه. Alors الحاجة الاولى اللي بدينا بها هي السكر والبيض، نحركهم مليح مليح. اذا استعملتوا الضراب الكهربائي ثاني معليش، يعني خير وخير. Voilà، ومن بعد كي نحركوه مليح هذاك السكر، نبداو نزيدو عليه الزيت غير بالعقل بالعقل، ونخلطو خلطو خلطو، ومن بعد نزيدو عليها كيما راكم تشوفوا ال zeste تاع ال citron ولا la vanille، ونبداو نزيدو الفرينة والخميره. نبداو نطمو بالعجينه حتى بالفرينه حتى نتحصلوا على عجينه متماسكة وتكون طرية. نغطوها ب sachet هكايا ونخلوها تريح. عندنا فرينه اللي نحلو بها العجينة تاعنا، عندنا صفار تاع البيضة مع القهوة، وعندنا سكر اللي نديروه للتزيين. اليوم حنجيب معكم طريقه جديدة، هي من نقعد نحلوها دائرة بالحلال. نحكمو حرابش ونديروهم حرابش صغار باش تجيكم الحبة مرفوده وما تجيكمش رقيقه وتتشقق لكم في الفرن تاعكم. Voilà، ومن بعد ديروا الاشكال اللي حبيتوها تاع حلوة الطابع، راكم تعرفوا بلا ما نقول لكم. Voilà، والحربوش ما يكونش خشين خشين بزاف، ما يكونش رقيق، يعني نحبوا ماذا بينا تكون الحبة يعني تكون خشينه ومليحه. يعني نحوها الفرينة هذيك من الفوقه فوق الحبة. Voilà، ونكملوا الكمية تاعنا كيما راكم تشوفوا. Voilà، دهنتهم ودرت لهم السكر من الفوقه، واذا حبيتوا ديروا vermicelle ديروا vermicelle. Voilà، هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الى فيديو اخر كالعادة، الى اللقاء.